معارك سامي سالم. صرخات لا تسمع واستنكار لفعل بطولي ونبذ وذم لمن فعل الصواب. سلاحك في وجه الأعداء، وعندما تقوم بالواجب الوطني خلف القضبان منفي. لا تحزن يا صديقي، إني لست من صلب أردني، وحالك أبكاني كما أبكتني دماء الأبرياء وشهداء القدس العربي. لا تحزن يا صديقي، فقطيع الأغنام تحول إلى وحش مفترس يفترس الذئاب وحتى الأسود. لا تحزن يا صديقي، قضبانك أوسع من سماء الرب.